اريد اروح اجيب لي بصلايه، طماطايه. لا يا الله نحبك. شنو وين راحت؟ هلا وعيني يا هاي انت اخوي. تدقين بالباب هيك؟ يعني على كيف عيني؟ يعني لو ادق حيل افلش الباب تفل. ادري شنو كلام مال شغل؟ هسه ما علينا. ايش رايده؟ اريد طماط. شنو؟ طماطم. طماطم وانت كأنك بس جاينا، يلا من هنا، يلا يلا. ومو صوتك. ها؟ صوتاني اللي جعلك من امك. امشي. تولي كيف عليك؟ شنو هاي؟ ما تقول لي شلون كل شوية واحد داق الباب. كان يدق الباب وينه؟ يدي ها. اريد بصل. يعني ما اخلص انا، امشي من هنا، امشي امشي، يلا روح من هنا، روحي روحي، يا الله. نخلص ما نخلص، شلون يعني ما نخلص احنا؟ ولا واحد ولا قزم بقى النوم. هنا هنا. ما شاء الله لو طاب البيت بعد المن باقي. بس شو تريد؟ ودونا على مود خبز. ودوك على مود خبز، ودوك على مود خبز وصاعد لي فوق الباب. تعال انت، تعال تعال تعال، انت وين وين وين؟ ليه؟ ليه؟ وين؟ ما اريد. اذني خواتك الصغار يجي هنا ما اجيب لكم مسواك؟ لا رحم الله والديك، بس خبزتين. بس خبزتين، بس طماطم، وهاي كأنها بيتنجانية جايبه. سلمونا اشتغل منك. ولك يا خير اخونا الكندر هذا اللي مطعنا طماطم، ايش ولك؟ هجوم. لا يا ابني.